نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. لازلنا وإياكم إخواني مع هذه القواعد الخمس، وكنا ذكرنا منها 3 قواعد، وهي اليقين لا يزول الشك، لا ضرر ولا ضرار ضرر الإنسان. نعم. والثالثة هي مشقة تجلب التيسير. مشقة تجلب التيسير، أحسنت. وبعدها قال المصنف رحمه الله: وكل ما العادة فيه تدخل من الأمور فهي فيه تعمل. هذه القاعدة الرابعة، وهي ما يسميها أهل القواعد بالعادة محكم. بالعادة محكم يقول يعني إن كل ما تدخل فيه العادة، والعادة لغة هي الديدن والدأب. يقال دأب فلان على قراءة القرآن وديدنه قراءة القرآن. هذه العادة، الشيء الذي يتكرر على نهج واحد. واصطلاحا هي الأمر المتكرر ولو من غير علاقة عقلية. هي الأمر المتكرر ولو من غير علاقة عقلية، يعني الأمر تكرر وفشى بين الناس وصار بينهم عادة حتى ولو ليس له علاقة عقلية. يقول يعني إن كل ما تدخل فيه العادة، أي عادة العوام القولية والفعلية من الأحكام الشرعية، فهي عاملة فيه، بمعنى محكمة فيه. ومحكمة يعني أن لهذه العادة اعتبار في الشرع. هذا معنى محكم، يعني لها اعتبار. لها اعتبار في الشرع بحيث تثبت وتترتب الأحكام على وفق هذه العادة، لذلك يقال محكم، لا اعتبار. تخصصه إذا كان عاما، وتقيده إذا كان مطلقا، وتبينه إن كان مجملا. يقول: والذي تدخل فيه عادة العوام القولية، أي الذي تحكم فيه نعم ألفاظ الناس من الأيمان والمعاملات والعقود والفسوق، يعني الألفاظ التي تعارف عليها الناس، وهي غلبة استعمال اللفظ في معنى غير معناه الأصلي، سواء كان جزء معناه الأصلي أم لا، سواء هذا المعنى الذي تغير هو جزء من أجزاء المعنى الأصلي أو لا، أصل المعنى كله تغير حتى يصير هو المتبادر إلى الذهن عند الإطلاق، ويصير المعنى الأصلي كالمهجور. هو هنا يذكر مثال الدابة، وهذا المثال يذكره كثير من أهل الأصول. يقول: واحد حلف ألا يركب دابة، حلف ألا يركب دابة على ذوات الأربع. هي الدابة في ذلك العصر هي كل ذوات 4 تسمى دابة، فلا يحدث بركوب غيرها من كل ما يدب. هي في اللغة أصل الدابة كل ما يدب على الأرض، ذوات 4 أو ذوات رجلين أو بالزواج. نعم، كل ما يدب على الأرض فهو دابة. فلا يحدث بركوب غيرها. مثلا واحد إذا ركب نعامة أو ركب إنسان أو ما إلى ذلك فلا يحدث بهذا. وهذا ما خصصته العادة القولية، لذلك يقال العادة محكم، هي التي تعتبر في هذا، ولا نرجع إلى المعنى الأصلي، لأن المعنى الأصلي أصبح كالمهجور. يقول: وأما عادة، هذا مثال لللفظ، لعادة الناس اللفظية.
ومثاله للفعلية غلبة معنى من المعاني على جميع البلاد وبعضها، وهو محكم في أمور معلومة كمعرفة أسباب الأحكام من الصفات الإضافية كصغر ضبية وصغر ضبة وكبرها وكبرها كصغر ضبة ضبية ضبية ضب هو فرق ضبي والضبة ضب ربما مؤنث لا ضب مش الطائر ضب الضب هو وإطلاق ماء وتقييد وغالب الكفاية إلى آخره، تقدير نفقات الزوجات والأقارب وكسوتهم. لذلك يعني كما النبي صلى الله عليه وسلم قال خذي من مال ما يكفيك وولدك بالمعروف. ما المقصود بالمعروف؟ بما تعرف عليه الناس، بما تعرف عليه. هذا من جملة العادات التي تحكم فيه، يعني ما تعرف الناس على شيء خذي وولدك ما يكفيك وولدك بالمعروف. نعم. كذلك يوجد يا إخوة شيء مثلا من الأمثلة التي موجودة في وقتنا هذا. لو واحد مثلا تزوج قبل الزواج، عندنا نحن في العادة إنه لو واحد يكتب صداق ليس له أن يدخل بزوجته، صح ولا لا؟ صح ولا لا؟ هذا موجود عندنا في العالم العربي بصفة عامة الكل، يعني في العالم الإسلامي الآن. فليس له أن يدخل بزوجته إلا إنه بعد يعمل وإشهار كامل ويروح بزوجته، وقتها له هذا. فهذا والله أعلم فيه كذلك عادة محكمة، وهي ماذا؟ وهي كأن والي الزوجة، كأن والي الزوجة والي المرأة كأنه يشترط على الزوج أن لا يدخل بها حتى بعد العقد إلا إذا أذن له في ذلك، لأن عادة الناس تحكم في مثل هذه الأشياء. صوم لعرضه. نعم طبعا لا شك، حتى وإن كان شرعا جائز. نعم، لكن كأنه الشرط النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن من أحق ما وفيتم به ما استحللتم به الفروج كما في الصحيحين. فهو هنا بين الناس كأنه الشرط، هذا الشرط يعني معروف بين الناس. فإذا كان غير ذلك تستطيع أنه ربما يزيد الولي يبين له، واضح؟ لكن هذا كالشرط المسكوت عنه، وهذا من جملة العادة التي تحكم فيه. يقول كذلك مثال تحكيمها القضاء للمرأة بالفرش والوسائد إذا اختلفت مع الزوج فيه ولا بين، لأن العادة قاضية أنها لا يملكها إلا النساء. اختلفوا بتاع شكون الفرش والوسائد والحاجات هذه، كل واحد شيخ بتاعه فمش بين. فالحاجات هذه عادة تكون بتاع المرأة، عادة تكون بتاع المرأة، إنه ما فمش لا بين لا للرجل ولا للمرأة. وكآلة الحرب يعني السيف وما إلى ذلك، إذا اختلفوا عادة تكون هذه بتاع الراجل. يقول الأصل فيه قوله تعالى خذ العفو وأمر بالعرف، قوله صلى الله عليه وسلم لهند بنت عتبة رضي الله عنها خذي من ماله ما يكفيك وولدك بالمعروف، لما قالت له إن أبا سفيان رجل مسيح. ولم يتكلم الناظم على العادة الشرعية، لأن من جملة الأدلة الشرعية تخصص عموم الآيات والأحاديث وتقيد مطلقات وتبين وجوهات تسبق التضمن. وهذه القواعد الأربع ذكرها القاضي حسين وقال إن فروع الفقه كلها آيلة إليه راجعة إليه. القاضي حسين معروف، القاضي حسين هو كبار فقهاء الشافعية أبو علي، قال لا مع القواعد اللي فاتوا تو اللي تعديناهم من جملتهم هذه، قال كل فروع الفقه راجعة إلى هذا، ومنهم من يعني ينكر هذا. وبحث بعضهم في ذلك فقال إن في رجوع جميع الفقه إليها تعسفا، ذكر ذلك أبو المعالي شيخ العلم.
لأن أصوله منتشرة تتضح بالتفصيل إلى آخره. يعني هل هي راجعة إليها أم لا؟ لكن حتى لو يقال أنها ليست راجعة إليها كلها، جل أو نص مسائل الفقه راجعة إلى مثل هذه القواعد. واضح هذه القاعدة يا إخوة؟ ها؟ شكون عنده فيها إشكال؟ جل الميل أكثر بالحاجات العرفية طبعا. هي أنا ذكرت الحاجات بتاع الزواج، لأن هذا فعلي بالقول. أي حاجة هذه منتشرة برشا بين الناس. مش قولية. مثلا لو انتشر بين الناس إنه لو واحد قال، لو انتشر هذا الحمد لله مش منتشر، لو انتشر إنه الواحد لو قال لزوجته اخرجي من البيت، فمعنى ذلك أنه طلق، فهذه عادة تحكم وتطلق بهذه الكلمة. إذا أصبحت في عرف الناس أنها أصبحت هذا المقصود والمتبادر في الذهن مثلا. واضح؟ هذه يعني تحسب طلقة؟ لا لا نحن قلنا التعارف الناس عليها بحيث لو قيلت فهي مقصودة، يعني مقصودة للشخص ومعروفة ومتبادر عليها بين الناس. مثل هذه الأشياء هي التي تدخل فيها العادة وتحكم يعني فيها وتحكم في الشرع. مثل العادة القولية التي ذكرتها من شرطي يعني بين الناس في مسألة الزواج، ومنه الأشياء اللي ذكرها مثال اللي ذكرها في مسائل في الفسوق والعقود وما إلى ذلك والإقرارات والشهادات والدعاوى. لو واحد مثلا تعارف الناس في العقد بصيغة معينة ليس هو بالصيغة المعروفة، فذلك الذي يتعارفون عليه هو يحدد. الألفاظ هناك ألفاظ يتداولها العوام. هذه الألفاظ عادة مش عادة شرعا تطلق على الزوجات، لكن هم لا يقصدون بها أنها زانية، هم يقصدون أنها يعني خبيثة وكذا، لكن هذا اللفظ متداول عند الناس. يعني في الأصل أن إذا أطلق المقصود به يعني يقام الحد، قذف يعني يعتبر قذف مصنع. تدخل فيه العادة إنه هم ما يقصدوش بها بالقذف، تدخل فيه العادة في عدم الحد، لكن لابد أنه هذه الأشياء تغير. فهمت؟ لابد أنه هذه الأشياء الألفاظ السيئة أصلها سيئة لابد أن تغير، لكن لا تدخل لا يحد صاحبها لانتشار الناس بين ذلك بأنهم يقصدوش بها يعني اللي هي امرأة زانية أو شيء مثل هذا. مثلا لفظ هناك لفظ معناها عند الناس يعتبر كلام بديع، لكن في اللغة له أصل في اللغة العربية وذكره النبي صلى الله عليه وسلم. ومعروف عند الناس انه بديع، كذلك العادة تحكم فيه. هي يأثر فيها يعني. أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكرها يعني. ايوه لا حتى لو النبي صلى الله عليه وسلم ذكرها واحد ما يذكرهاش لأني بديعة عند الناس. هذا هو يعني لا تحكم العرف ولا يأثر بها يعني. مش يأثر بها لكن ما يذكرهاش بين الناس. تصبح كلها معناها. اي نعم يذكرهاش. النبي صلى الله عليه وسلم منهى عن الكلام البذيء والفاحش البذيء وأن الله لا يكره الفاحش إلى آخره، وهذا معروف بداءته عند الناس. هذا هو. يقول وللمقاصد أمور تتبع وقيل ذي إلى اليقين ترجع. زاد القاعدة خامسة، وهذه القاعدة الخامسة معروفة اللي تكمل هذه القواعد الخمس الكبرى، وهي الأمور بمقاصدها. تسمى هذه القاعدة الأمور بمقاصدها. وبعضهم قال وقيل ذي إلى اليقين ترجع، بعضهم قال لا ذي ترجع القاعدة الأمور بمقاصدها ترجع إلى اليقين لا يزول إلا بالشك. بعضهم قال هذا، وبعضهم قال ترجع للعرف لقاعدة العادة اللي نحن فيها تو. لكن أغلب أهل العلم اصطلحوا على أني قاعدة واحدة بمفردها وتسمى الأمور بمقاصدها. هي تشمل قاعدة الوسائل لأحكام المقاصد أو هي نفسها؟ الوسائل لأحكام المقاصد تدخل تحتها. نعم. أو نفسها هي نفسها. تدخل تحتها هي نفسها. نعم. هي
يعني هذه الأمور بمقاصدها قاعدة كبيرة تدخل تحت الوسائل له والأحكام المقاصد مش عارف شنو برشا قواعد صغيرة كلها تحكي على المقاصد. يعني أن الأمور تتبع للمقاصد تتبع للمقاصد. نعم. أي النيات في الحكم فيحكم للفعل بحكم المقصود به فإن كان حسنا كان حسنا وإن كان قبيحا كان قبيحا. عليش يكون بعضهم قال ترجع إلى العادة للمقصود الذي يقصد به كما قلت أنت تو هو يقصد ما يقصدش المرأة هذه كذلك يقصد كلمة أخرى مثلا اللي هي مثلا شيء آخر خبيث مثلا ما يقصدش بها ذلك فلا يحد لمقصده. هذاك علاش يكون قال ترجع هذه الأمور المقصود ترجع إلى عادة إلى قاعدة العادة. يقول ومن فروعها من فروع هذه القاعدة تمييز العبادات من العادات بالقصد. واحد خل مشي يدوش كي يغتسل فرق انه بدا مشي يغتسل للتبرد فقط دون غير او يغتسل للجمعة مثلا او للجنابة او للإحرام يعني فرق. فهذا تمييز العبادات عن العادات تمييز العبادات عن العبادات وتمييز مراتب العبادات في أنفسها. مثلا واحد مشي يصوم لو واحد صام مثلا لو واحد صام في غير رمضان وعليه صوم رمضان فرق انه مشي يصوم يوم فرض او يوم نافل كل حاجة في الأصل. فيميز العبادات بعضها عن بعض. واحد صلى فرق بين واحد عليه ظهر مش يصلي ظهر أو مش يصلي نافل تمييز العبادات بعضها عن بعض. لأن القصد شرط صحة في العبادات المحضة. العبادات هذه المحضة مثل الصلاة الصيام فالمقصد فالنية هي شرط في صحتها ليس كذلك؟ نعم فالنية شرط في صحتها. لو واحد اغتسل بدون أي نية فلا يصح هذا الغسل فلا يصح فلا يرفع جنابه ولا يكون فيه استحباب للجمعة وما إلى ذلك. وشرط لحصول الثواب في جميع الأعمال كالأشياء المستحبة وهذه الأشياء. ومنها تخصيص العموم وتقييد المطلق في الأيمان بالنية على تفصيل يذكر في كتب الفروع. مثلا واحد حلف بحاجة والحلف هذا ما يقصدش به الشيء الفلاني إنما يقصد بعضه فقط مثلا فهذا تخصيص العموم وتقييد المطلق. كذلك لو قصد شيء دون شيء وما إلى ذلك. وتندرج في هذه القاعدة قاعدة سد الذرائع قاعدة سد الذرائع إلى الفساد تندرج تحتها وقد تقدم بيانه. سد الذرائع تقدم وحكينا فيه. يقول أصل في هذه القاعدة قوله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. إنما الأعمال بالنيات يعني لا تكون الأعمال إلا بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى وكل واحد وماذا نوى. فمن نوى خيرا فخير ومن نوى شرا فشر. يقول بعد ذلك وقيل ذي إلى اليقين ترجع أي وقيل إن القاعدة تبعية الأمور لمقاصدها ترجع إلى قاعدة اليقين لا يرفع بالشك لأن الشيء إذا لم يقصد فنحن على يقين من عدم حصول هذا القول حكاه الشيخ حلول. وقيل للعرف وذي القواعد وقيل للعرف كما قلنا ترجع إلى مسألة العرف لكن كما قلنا أكثر أهل العلم على عدها قاعدة كبرى من القواعد الخمس خمستها لا خلف فيها وارد. ما معنى هذا الكلام؟ يعني هذه القواعد الخمس لا خلاف فيها بين أهل العلم إجمالا ليس تفصيلا. تفصيلا أكيد يوجد خلاف في تطبيقها لكن إجمالا ليس فيها خلاف البتة فهي من القواعد الكبرى التي اتفق عليها أهل العلم. يقول قد رد الشيخ عز الدين. شكون الشيخ عز الدين؟ ابن عبد السلام سلطان العلماء. أحكام الشرع عنده كتاب كبير مجلدين اسمه القواعد الفقهية وهو من رواد هذا العلم. الشيخ
نعم شيخ فقيه وصولي ورواد علم القواعد. وقد رد الشيخ عز الدين أحكام الشرع كلها إلى جلب المصالح ودرء المفاسد. يعني قال أحكام الشرع كلها إلى جلب المصالح ودرء المفاسد. وذي القواعد خمستها لا خلف فيها وارد. يعني أن القواعد الخمس لا اختلاف فيها بين العلماء كلهم في كونها أصولا تبنى عليها فروع الشريعة، وإنما الخلاف بينهم في تفصيل ذلك. وهذا كما ذكرت. قال في نشر البنود: ورجوع بعض فروع الفقه إلى هذه الأصول فيه تكلف باعتبار وسائط، فلو زدت الأصول التي ترجع إليها جميع فروع الفقه مع وضوح الدلالة لزادت على المئة. يعني قل لو الرجع إلى الخمسة هذه فيه تكلف، لكن القواعد ربما تفوت يعني المئات، يعني اللي هي ترجع لها كل فروع الفقه. قل مصنف: قد تم ما رمت ولله الحميد، مني حمد دائم ليس يبيد، أطيب الصلاة مع أسنى السلام على محمد وآله الكرام. قد تم ما رمت، يعني ما قصدت نظمه، لله الحميد المتصف بصفة الحمد، وأطيب السلام مع أسنى السلام على محمد وآله الكرام. أطيب الصلاة وأطول السلام على محمد وآله الكرام، جمع كريم وآل المؤمنين من بني هاشم. وهذا يقول الشارح: هذا آخر ما أردت من شرح منظومة الفقيه سيدي أحمد بن محمد ابن أبي القف. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الصلاة ابن أبي قف، فمش تقول ابن أبي كف. كف عندكم، أنا عندي قف. هو يعني شفت في النسخ فما هكا وهكا الزوز موجود. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعين التابعين لهم بإحسان إلى يوم